أسعد الله أوقاتكم إخواني أخواتي بكل خير. معكم ليندا، واليوم إن شاء الله نعطيكم واحدة الطريقة، وهي تعتبر طريقة ناجحة جدا في توريد الشفاه وإعطائها لون وحجم، خاصة البنات اللي كيفي فمهم صغير. فإذا كنتم حابين تحافظوا على الشفاه تاعكم مرطبة وكذلك عندها شوي فوليوم، فهذه طريقة رائعة جدا. كنت فقط حابة نحط لكم الطريقة، لكن كنت نستنى في أني نلقى العكر الفاسي. صراحة هو مش هو أصلي، ولكن حتى هو ينوب عن الأصلي، لأنه الأصلي متوفر فقط في المغرب. وقبل ما نبدأ، تحية طيبة إلى كل من يتابعني في معسكر، بوسة كبيرة لكم، ونبدأ على بركة الله. في هذا الفيديو راح نحضروا قماش، وراح نحضروا مرطب، وكذلك ملون للشفاه طبيعي. اذا راح نحضروا القماش تاعنا. القماش هذا يمتاز انه يعطي فوليوم للشفاه وينحي الكحوليه ويرطب سوبر بيان، يهبل يا البنات، يخلي الوجه تاعكم، عفوا الشفاه تاعكم تهبل. فهنا او ميم حتى في الوجه اذا كان مش حساس هايل. فهنا واش نديروا؟ راح نجيبوا معنا فازلين من اي نوع، لكن انا هنا في الفيديو استعملت فازلين بزيت اللوز الحلو، متوفر في كامل الصيدليات، تلقاوه عادي جدا. وراح نزيدوا معاه مغرفه تاع قرفه فقط. هنا راح نستعمل في الخلطه الثانيه فازلين الما، وهو فازلين كريمي. ما يهمش اذا ما لقيتوشو، لكن انا استعملته لانه عجبني. كل ما علينا نرجعوا للفيديو. اول حاجه نخدموا القماش تاعنا اللي هو راح يرطب، راح ينحي لنا القشور، وراح ينفخ لنا الشفاه. مغرف تاع فازلين عادي باي نوع عندكم متوفر، مع مغرف تاع قرفه، ونخلطوهم جيدا ونخلوهم في علبه صغيره في الثلاجه. كما تعرفوا دركا راهي الدنيا سخونه، فنحتفظوا به في الثلاجه باش يوميا نستعملوه. اول مره راح نقول لكم استعملوا المقشر يومي. عليه؟ لانه هنا القرفه رطبه لدرجه ما تصوروهاش، والفازلين بعد ما تقشروا وهو يعالج الفم تاعكم. اذا تقشير وترطيب سيعيد الحياه للشفاه. فقط اذا كنتم عندكم مرض اكرمكم الله لازم، ويا اما الغده الدرقيه، فهنا لازم تعالجوا، لانه هما ايضا يسببوا سواد وازرقاق في الشفاه. عافاكم الله وشفاكم. هنا طبعا رحت حوست بسها كامله باش لقيت العكر الفاسي. هو صراحه مش هو اصلي مي مليح، عطاني نتائج هبال تاع الصح، لاني ما نحبش ديما نحط غوج على في الفم تاعي تبسها، واحيانا تقلقني كي ناكل ولا حاجه، فنحب حاجه ناتوريل هكا طبيعيه. جبت الفازلين تاع الماء، راهو هنا متوفر عندي، وراح تلقوه في الصيف. نخليكم ان شاء الله العنوان في صندوق الوصف. وخلطته مع العكر الفاسي. انا نحب اللون يكون غامق شويه فونسي، لانه حنديره في الليل. لانه هنا كي خلطته بالفازلين يا البنات ما لازمش نخرج به. كي نجي نخرج به نولي نخلطه مع واش؟ مع كريم نهاري، يعني نخلط العكر الفاسي مع كريم نهاري. هنا راح نخلط هكا في الغطاء العبوه، ونحطها في كونتينر صغير في الثلاجه، وقبل ما نرقد ندير كميه معتبره منه على الشفاه ونرقد. الصباح يعطيكم واحد اللون يهبل. ومام ايضا الخدود تحطوا عليها، انا حطيت حتى لخدودي قبل ما نرقدوا. كما تعرفوا كاني رايحه العرس، بارفان شويه هكا ماكياج هنا راني درته. طبعا راح نبدا نحطه على الفم تاعي كامل، ونخليه حوالي 5 دقائق. اذا كنت راح نخرج ونمسحه نعد 5 دقائق، واذا كنت مش راح نخرج نديرو في الليل بعد ما ندير طبعا القماش، وثم بعد ذلك نخليه ونرقد، والصباح تشوفوا نتائج تهبل. يعني ما نحكي لكمش، تفهمنا. لكن نحذركم انكم تخرجوا بهذه المكونات في الشمس، حتزيد سواد على سواد. كل ما عليكم انكم تحطوها حتى في اللحظات الاخيره على الخدين وعلى الشفاه، وكذلك تمسوها مليح مليح. وبعد ذلك تقعدوا بها 5 دقائق في الدار تدوروا، وتمسحوها بكمبريس. هكا انا عندي ديما في الدار فاسما كومبريس طبيه نظيفه، نمسح بها مليح ونخرج. فيعطيكم مظهر هكا كيما نقولوا احنا طبيعي، كانك يعني ما كيش دايره حتى حاجه، يعني كما هذيك السيستم تاع نو ميك اب. المهم يا البنات، انا عطيتكم اليوم هذه الطريقه اللي هي توردوا بها الشفاه وتنفخوا بها الشفاه تاعكم، ومع الاستمرار عليها، لانه الفازلين منعم مرطب، والقرفه يعني تكبر، فتعطيكم نتيجه تهبل. والان راح نحي الشعرات اللي يخرجوا لي فوق الشفاه، لانه الجمال تاع الشفاه يكتمل كي يكون البشره تاعكم نقيه من الشعر، وكذلك ما كانش فيها الحبوب. ديما سهلوا في البشره تاعكم، وداوموا على الحاجه اللي تلقوها فادتكم. وان شاء الله يعني هذه الطريقه تعجبكم وتجربوها في المنزل لتوريد ونفخ الشفاه. القرفه ما نحكي لكمش، ما كنتش مصدقه خلاص. واللي يحب يزيد فاعليه على فاعليه يدير نقاط تاع النعناع. وهنا البنات كما قلت لكم كانكم راح تخرجوا امسحوها بالكمبريس هكا، امسحوا مليح مليح، وامسحوا الوجنه تاعكم وخرجوا، حيعطيكم واحد المنظر طبيعي جدا. كان هذا